مثل ما جاي تشوفون المحاولة رقم 2 راح تبدي وراح ينطلق. طبعا المحاولة الأولى حسبناها، راح نشوف المحاولة الثانية. جو! انطلق الأخ. المحاولة الأولى دقيقة و37 ثانية و28 جزء من الثانية. راح نشوف المحاولة رقم 2 ايش قد الرقم اللي راح يحطمه، والوقت وال time لا زال نشتغل. طبعا مرات انا اوقف الفيديو لان اكو ناس جاية راجعه، زحمة نطلع العالم. راح اوقف الفيديو من اشوف علاوي يتقرب اشغل الفيديو. مثل ما جاي تشوفون بالفيديو علاوي بدا يتقرب، هذا هو اجى، وال time هنا لا زال يشتغل، وبس يوصل علاوي خط النهاية انا راح افصل ال time واصوره لكم مباشرة.